مرحبا يا جماعة. بسوريا في شيء بخليك تحس حالك عايش بفيلم، كأنك عايش بفيلم. ما له فيلم أكشن ولا له فيلم رومانسي ولا له، لا لا لا، فيلم سوري له خصوصية، ما له فيلم هندي. فيلم سوري من نوع جديد. الأمن العام بطل يقول هذا الفيلم، والمواطن المسكين هو الضحية. الحب هو الجريمة، هو بلقطك بجرم مشهود. بتكون راكب بسيارتك بأمان الله مع خطيبتك، فجأة بيطب عليك الامن العام بده هويتك. هات هويتك، بدي اتاكد انك هاي اللي معك خطيبتك. يا عمي والله خطيبتي، الله محمد والانبياء والصالحين وخطيبتي. لا لا لا، بدي اتاكد انها خطيبتك. بياخذوك على الفرع، بخرطوك قتلي حش كلبك، وبيبخشوا لك طبلة اذنك، وبيكسروا لك ايدك، وما بيخلوا فيك. بالاخير بيطلع بيان ما تنشر انت، وبيهددوك قال اذا انت نشرت ترى راح نلفق لك جريمه، راح نلفق لك قصه مقاومه السلطه. بعدين لما بتطلع القصة وبتنتشر على السوشيال ميديا، تطلع السلطة بتقول والله نحن لقطناه كان مفيم سيارته، النمرة ما مزبوطة، نحن كنا عم نلاحق هدول اللي عم يخطفوا. ما شاء الله، الله يعطيكم العافية. يعني فجأة هيك بكون راكب السيارة، بينفتح الباب بيطلع عنصر الأمن بيسألك هالسؤال هذا: وين أخذ الخطوبة؟ وين المأذون؟ عبد الرحمن الكحيل صحفي وناشط بالثورة السورية، معروف تاريخه الثوري، عاش هالتجربة فعلا. توقف بشكل مهين، تعرض للإهانة وضربوه داخل الجنائية بحمص، كسروا له إيده، بخشوا له طبلة إذنه، جرحوه بفخده. الجريمة الوحيدة اللي كان راكب السيارة جنبه خطيبته. الأمن العام المفروض يكون شغلته حماية الناس، صار يفتش على العلاقات العاطفية ويحقق فيها كأنها جرائم كبرى. لما طلعت القصة للإعلام، قالوا بالإعلام الحكومي إنه والله هاي مخالفة مرورية، تعتيم للزجاج، إجراءات كلياتها روتينية. لا تصدق يومكم هذا محاولة ل تشويه عملنا. يعني تعرفوا المدافعين كيف، لا تصدقوا إنه نحن ما ضربنا خطين، نحن ماشي. طيب، إذا عبد الرحمن ضربوه وطلع، خلينا نعرف إنه في ناس انضربت وما طلعت، في ناس ما شافت النور بعد ما فاتت الأمن العام. يوم واحد فاتت، ثاني نهار طلعت محملة. تتذكروا له أي طيارة؟ الشاب اللي من حارة الإنشاءات لما أخذوه على مقر فرع الحزب القديم الأمن العام وقتلوه، طلع ثاني نهار ميت تحت التعذيب. تتذكروا الشاب اللي اسمه محمد حسين الرملي من دير بعلبي، من عشيرة بني خالد، اللي كمان أخذوه وطلعوه ثاني نهار ميت تحت التعذيب؟ هدول مو قصص، هدول شباب بني آدمين، اخواتنا، اولادنا، رفقاتنا. هدول عندهم اهالي، عندهم احباب، عندهم عائلات، شباب مثلنا. اخذهم الامن لانه مفكر حاله هو فوق القانون. هذا الامن طلعوا ميت، ما عايش. هو هذا الامن عم يقرر مين بده يحبس ومين به، يعني بفوت صاحي وبيطلع ميت، مين بفوت صاحي بيطلع مكسر، مين بفوت ما بنعمل له شيء. بس هيك منهينه، بننكشه، بنحكي معه حكي كبير. ما بيشفع له انه كان هو محبوس مثلا عند حافظ اسد 10 15 سنه، لما وقت هذا الولد ما كان خلقان لسه. لما هذا الولد ما كان خلقان، عنصر الامن هذاك اللي عم تهينه كان محبوس صار له 10 سنين عند حافظ اسد، لانه كان معارض لحافظ اسد. احترموا الناس، احترموا البني ادمين. هون يا جماعه نحن بنفوت على تبرير ما اخلاقي، بنحاول نبرر اللي عم يصير. هذا بيحكوا عليه العالم بعلم النفس، بيقولوا عنه التنافر المعرفي. انه انت عقلك عم يقول شغلي وقلبك عم يقول شغلي تاني. انت بتحب السلطة، ما بدك تنتقدها، بس انت شايف انه هذا الشيء ما مزبوط. خصوصا بحمص، الناس انفجرت من اللي صار وحكت على قصة عبد الرحمن، وصار في ضجة على السوشيال ميديا. بعدين بتحاول تلاقي لحالك مخرج. والله ممكن الشاب غلط، ممكن في معلومات ناقصة، ممكن الأمن العام ما عنده معلومات كاملة، ما نشر كل شيء، في شيء ما بنعرفه، بنحاول نبرر السلطة. هون بصير في صدام بين قيمة الكرامة وبين ولائك انت للسلطة ومحاولتك تبرير اللي عم يصير مشان يخفف الضغط الداخلي داخلك. هلا الحقيقة انه هذا الاعتراض على هيك تجاوزات، هذا ما نوع اعتراض على الدولة، ولا ضد السلطة، ولا ضد النظام، ولا ضد القانون. بالعكس تماما،
هذا الاعتراض عم يكون لحتى نحميهم، مو لنكسرهم. هذا الاعتراض لأنه احنا بنحبهم. وقت نحن بنحب جهة بنحبها تكون عادلة نظيفة محترمة، ما بنحب نشوفها عم تتحول لوحش، لأنه وقتها رح نبلش نفكر فيها ونخاف منها، ما رح نحبها، رح نوقف، رح نصير يومتها وقتها نصير نكرهها مثل ما كرهنا اللي قبلها. تذكروا؟ ما بدنا نعيش تجربة مرة تانية ونعيدها. السلطة الماضي كانت تقتل وتعتقل وتعذب وتفوت على السجن ما تطلع، وتمارس الأحقاد، كانت تزرع الطائفية وحقد الطائفة بين الناس مشان يصير في دم، وتكون هي مرجع للكل، الكل بيجي بتصالح عندها. ما كانت تحترم حقوق الإنسان، ما كانت تحترم قانون. خلونا ما ننسى شباب مثل لؤي طيارة وحسين الرملي ماتوا تحت التعذيب بالأمن العام، هدول أولادنا أولاد البلد. ما بدنا السلطة الحالية اللي احنا بنحبها وبدنا ندعمها تتحول لشبيه السلطة الماضي. ورا كل سيرة من سير اللي عم نحكيها مثل سيرة عبد الرحمن في وجوه ما رجعت، شباب طلعت من بيوتها ما رجعت، في غيرهم لسه ناس موجودين بالسجون محبوسين ما نعرف ليش تحت تحقيق، ما عندهم محامي ولا أهلهم بيشوفون. نحن ما خرجنا، ما عملنا ثورة لحتى نغير اسم السجن ونترك تروح. نحن طلعنا ضد الظلم، ضد كل واحد ممكن ياخذ إنسان يعتقله بخارج نطاق القانون، والحمد لله قدرنا نسقط هذا النظام. بس عن جد إذا بدنا نكون غيره لازم نبلش من أبسط الحقوق. إذا ما ضمننا إنه كل معتقل لازم يعرف شو جريمته، يكون في عنده محامي، يلتقوا أهله معه بزيارات رسمية، شو اختلفنا عن الماضي؟ لما عنصر أمن بلقم البندقية تبعته، بلقم كلاشينكوف تبعه الروسية تبعته بوجه صبية حمصية لأن اختلفت مع زوجته، شو بكون قدام؟ نحن قدام شو؟ لما ما بيتحاسب عنصر الأمن هذا نفسه اللي هو يهدد الصبية بسلاح الدولي، لما ما بيتحاسب نحن بنكون قدام شو؟ لنفرض الصبية سامحته، وين الحق العام؟ هذا سلاح الدولي، انت سلاح مشان تحمي المواطن فيه، ما مشان تعمل زلمة قدام مرتك بالسلاح تبعك. في محل تاني الصبية بتروح بدها تجيب اخواتها من المدرسة، حسب القانون مديرة المدرسة ما بتعطي الأولاد إلا لأبوهم أو أمهم. تجاوزا ممكن تكون المديرة المدرسة تقول له روحي جيبي دفتر العائلي، ورجيني دفتر العائلي، ورجيك هويتك لنتأكد أنك أنت أختهم، وتجاوزا ممكن تخليهم يروحوا معك. فعلا المديرة عملت هيك، تجاوزا أنت لروحي جيبي دفتر العائلي وجيبي هويتك مشان نتأكد أنك أنت أختهم. بتروح بتجيب 4 مسلحين وبيهاجموا المدرسة وبيعيطوا على المديرة وبيهددوها. المديرة تتصل بالتربية لحياتنا من تنادي دبري حالك معنا، نحن ما لنا علاقة. شو مشان؟ وين المحاسبة؟ ليش ما شفنا محاسبة لهدول الناس؟ إذا ما احترمنا المعلم اللي بنقول عنه قم للمعلم يوفيه تبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا، ما كان عندنا رادع أخلاقي نحترم المعلم. وين رادع الدولي؟ وين تقول له واقف عندك ولك؟ وينها هاي؟ وين الدولة تعتقل هدول الناس وتحاسبون؟ بتقول الدولة نحن والله عم نحاسب اللي قتل الطيارة. وينه؟ لهلا ما شفنا شو صار بالمحاسبة. كل الانتهاكات اللي عم تصير عم نسمع انه رح نحاسب، بس وين الحساب رح يصير؟ نحن شايف ما في رادع. شايف انا هذا اللي بيعتقلوه بقصة النادي الليلي بالشام، ثاني نهار بيطلع بينشر على الفيسبوك عنده، ولا كأنه معتقل ولا كأنه في شيء ولا كأنه حد يقول له شو عم تعمل، بالعكس عم يفتخر بعملته، هو عم يعتبر نفسه انه هو بطل وعم يحافظ على الاخلاق العامة. انا بعرف انه في كثير عناصر بالامن العام ما بتقبل هي التجاوزات، وفي كثير ناس شرفاء ببوس راسهم من فوق، قبضايات حبابين اولاد علموا ناس بيخجلوا من اهاليهم، بيخجلوا من بيئتهم، ما بيتجاوزوا، عندهم اخلاق. وانت لما بتشوف هدول الشرفاء عم تشوف هاي القصص عم ترفض وتتألم عم تتعذب. يا الله والله الشباب مثل الوردي وطيبين وما في منهم شباب الامن العام، ليش هالكلام ازعر عم يعمل هاي المشاكل ويشوه سمعة هاي الشباب المنيحة؟
لهيك اليوم لازم نحكي، لأنه نحن بنحكي لأنه بنحبكم، مو لأنه بنكرهكم. نحن بنحب نحافظ على هذا الشيء الجديد اللي قدرنا نعتز فيه. بنحب نوقف الغلط من أوله قبل ما يكبر ويصير خراب كبير. خلينا نصيح كلياتنا، نصيح بصوت واحد: يا سلطة اليوم ديري بالك، لا تجربينا، لا تجربي محبة الناس، لا تعتمدي على محبة الناس لإليك، لأنه الناس إذا انقهرت وانظلمت ما راح تضل تحبك. العتب يا جماعة على قدر المحبة. نحن عم نعاتب لأنه بنحب، لسه عنا أمل، بس هالمحبة ما بتطول كتير، ما بتطول، ما راح تمن الأبد إذا جرحنا أكتر. لهون صرنا بدنا نبرر لأنه والله خالف المرور نسكت على إهانته، ناخده بنقتله وبنطلعه. يا أهلنا يا بحمص، يا طيبين، يا سوريين، نحن بعرف إنه بتخافوا على البلد وبتحبوا الاستقرار ومو مستعدين ترجعوا لإلنا الماضي، بس لأن الحقيقة ما بصير هيك. ما بصير بالضرب، ما بصير بالإهانة، ما بصير بتفتيش الموبايلات. الناس بقول له هات موبايلك، بفتحه وبشوف الرسائل بينه وبين العالم. شو بدك فيها؟ هي خصوصيته. هاي مين قال لك انت؟ مين سمح لك تفتش؟ هاي بنقص عليها عقاب، بنقص عليها ايدام بالدول بتحترم حالها. ونحن بدنا تكون سوريا دولة محترمة، دولة تحترم حالها ودولة تحترم شعبها. المواطن وقت ما بحس حاله انه آمن، حتى لو اختلف مع السلطة، حتى لو مشي مع خطيبته، حتى لو قال كلمة حق، ما راح يحترم هاي السلطة ولا يحترم الأمن. نحن ما عم نحكي عن مؤامرة ولا عم عمم، عم نحكي عن حالة صارت قدام الناس كلها موثقة، حالة تكررت. بدل ما نقول خلصت القصة، بدنا نسأل كم عبد الرحمن بعده رح يصير؟ كم خطيبة بعدها رح تكون مرعوبة؟ كم عنصر أمن فكر حاله سوبرمان بيقرر مين يهدد ومين ما يهدد؟ هون لازم نفتح عيوننا منيح. سوريا ما بتنبنى على هاي النسخ المشوهة من الماضي. إذا بدنا نرجع نحكي بكرامة، بدنا نرجع نعيش مثل ما كنا مبسوطين ورضيانين بالإهانة، خليكن. إذا نحن مؤمنين بالثورة اللي عملناها وطلعنا فيها، ومؤمنين نحن بدنا نعيش بكرامة وما بنرضى الإهانة، الأمن لازم يرجع لمهمته الأساسية اللي هي حماية المواطن، مو إرهاب المواطن، لا تخويف المواطن. اليوم ما مطلوب نسب ونشتم، المطلوب محاسبة حقيقية، المطلوب إنه نبني جهاز أمن احترافي خاضع للرقابة، مدرب، بيعرف يشتغل بالقانون، ما بيشتغل حسب مزاجه، حسب الغرائز، حسب عقائده حاطه براسه. هذا ما بيجي إلا بخطوتين: أول خطوة هي نعترف إنه في مشكلة، ثاني خطوة هي نحاسب ونصلح هاي المشكلة. انتوا يا أهلنا بحمص اللي شفتوا الوجع والحرب وشفتوا الويل، بتعرفوا أكثر من غيركم شو يعني الظلم، شو يعني فقدان الأمن، شو يعني فقدان الأمان. لا تسمحوا ينعاد إنتاج القهر باسم الأمن. لا تسمحوا للسلطة تشتري سكوتكم بحجة الاستقرار. لأن اليوم إذا سكتنا عن عبد الرحمن وعن الطيارة وعن غيره وغيره وغيره، بكرة كل واحد مننا راح يكون عبد الرحمن، أو بيكون لؤي، أو بيكون محمد. هاي مو دعوة للفتنة ولا دعوة للشيء تاني، هاي دعوة للعدالة. إذا ما وقفنا كلياتنا بوجه هاي التجاوزات، مين راح يوقف؟ إمتى؟ قبل ما تصير كل قصة هي فيلم رعب، فيلم رعب جديد بلا نهاية. بتمنى تشاركوا هذا الفيديو لحتى يوصل للناس وتعرف شو عم يصير وتتضامن مع الحالات اللي عم يتم اعتداء عليها. اللي بيوصل لهون بهذا الفيديو بتمنى يكتب لي بالتعليقات تحت نحن مع عبد الرحمن، لحتى يعرف عبد الرحمن انه العالم متضامنة معه. شكرا لكم.